واش عارف فين كيكون الشرغو؟ في الطبالات، وبعد نهايه المد الشرغو كيدخل للحفاري الصغار اللي كيكونوا حدا رجليك باش تشدو. البوري مدرسه ديال الصيد ديما موجود، ومعاه القصاره، وكل مره كيعلمك حاجه جديده. الا زربتي ضيعتيها. سمكه الدوراد رويال مشكاكه كتعد الطعم 3 المرات قبل ما تاكل، خليها حتى تهبط لك القصبه عاد رد فيها. واش عارف السر الحقيقي ديال الصيد؟ الصياده ماشي غير حوت، الصياده هروب من الهم وراحه للنفس والعقل.